والله اخويا ما ادري شو اسولف لك عن الجماهير، يعني الطيارة توها نزلت وشبعوها طابوق. النوبة اريد اطلع من المطار ماكو، طلعوني بستوته. النوبة الستوته دقت بينا منا لما ملت، وكل ساعة واقفين وازدحامات وشمس، انحمست حمس. قلت له ابو ستوته اخويا شو القصة، شوف لنا مكان وعبر. قال خويا ما اقدر انا غرموني. تونا عبرنا الاشارة مال المرور وما اشوف لك الا جوبه مال ستوتات، ووراي كريستيانو ما كريستيانو، هذا اللي يعلق، هذا اللي شامر طابوق. قلت هاي الوضعية مليوصه هنا. قلت له اخويا ابو ستوته دوس لها، خويا داس لها وخابر لك ساديو ماني. قلت له اقول لك انت وين خوالك؟ قال انا خوالي بالرفاعي. قلت له ولك كان طالع قدامك بعد ما اقدر. قال صدق كذي تروح بستوته للرفاعي؟ قلت له ولك شو تريد نروح ركض؟ المهم خويا وصلنا هناك للرفاعي، هم سلميت على خوال ساديو ماني، قلت لهم انا من طرف ابو جمرة، وهم هلا بيك وذاك الملقي، وجابوا لي غدا مصموطه. النوبة سحنت روحي، قلت له خاله سحنت روحي، قال لي هاك عليك مر. علاش تو هسه اخويا ما ادري شوية بطني زيني، ونمت هاي الظهريه كلها هناك عندهم، وعود منا للظهر الله كريم. النوبة خابران ابراهيم عايش لاعب المنتخب، مو طيته رقمي ذاك اليوم بالدوري السعودي، وهم قال لي كريستيانو وين انت العالم تدور عليك؟ قلت له اخويا شردت بريشي. قال لي ليش رديت؟ قلت له ولك خايف. قال لي منين خايف؟ قلت له ولك هاي العالم تركض وراي بطابوق وقامات. قال لي كريستيانو هاي العالم تحبك. قلت له جاي يحبني يركض وراي بقامه. قال لي احنا نحبك شو نسوي وياه؟ قلت له صدق كذي. بالنوبه يقول لي ارجع ارجع. قلت له شنو ولك زاجل ارجع ارجع، غير انا وصلت للرفاعي. قال شو وصله؟ قلت له هذا ابو ستوته بس، قلت له اعطيك 15 طار بيه، وهسه انا هناك بالرفاعي، ان شاء الله العصر اجيكم بنامي بشو شنهي، هم الله كريم.